السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بعض الأحيان مع تحريك الكراسي أو الطاولات على الأرضيات بيصدر صوت مزعج، وأيضا قد يحدث تجريح للأرضيات، خصوصا لو كانت الأرضيات من الباركيه أو الخشب. النهاردة بإذن الله هنعرض على حضراتكم بعض الأفكار لتغطية أرجل الكراسي أو الطاولات بطريقة أنيقة، وفي نفس الوقت تمنع صدور هذا الصوت أو التجريح اللي ممكن يحدث للأرضيات. الفكرة الأولى: بنحضر الورد الصناعي، بنفك الوردة ونفك كل البتلات والأوراق الخاصة بيها. ناخد أول مجموعة ويكون مقاسهم نوعا ما متقارب من قطر رجل الكرسي، ونثبتها على رجل الكرسي بحيث إنها تحتوي رجل الكرسي كاملة، ونلزقها في بعض بمسدس الشمع بالطريقة الموضحة. بعد كده هنجيب المجموعة التانية من الأوراق ونلزقها في بعض بنفس الطريقة، لكن على أوسع شوية. وفي النهاية بنضع الورق الأخضر كطبقة تالتة تحت أوراق الوردة، ونثبتها بمسدس الشمع، ونضع كمية قليلة من الشمع أسفل الورقة بحيث إن هو يعمل بعض السمك تحت الورقة. بيكون الشكل النهائي للوردة وهي في رجل الكرسي بالمنظر الموضح. مجموعة الأفكار التالية ممكن إننا نستخدم فيها عدة خامات. ممكن إننا نستخدم الجوخ سواء كان طري أو ناشف، ويفضل إن يكون سمكه سميك شوية، أو استخدام الفوم بتاع الأعمال الفنية بيتباع على هيئة ألواح، برضو نختار السمك المتوسط، أو نستخدم الجلد إذا توفر، أو أي خامة تشبه الجلد. أي فكرة من الأفكار التالية نستخدم فيها أي خامة من هذه الخامات. قبل عمل أي تصميم من التصميمات التالية مفروض إننا ناخد مقاس الرجل بتاعة الكرسي من تحت. إذا كان على هيئة مربع بنقيس الطول والعرض بتاع المربع، أو إذا كانت دائرة بناخد القطر بتاع الدائرة. أيضا بنحاول إننا نتأكد إن جميع الأرجل بنفس المقاس، لأن بعض موديلات الكراسي ممكن يكون الأرجل الأمامية مقاسها مختلف عن الأرجل الخلفية. هنا الأرجل مربعة ونفس المقاس كلهم. هنرسم الشكل الموضح أمام حضراتكم. الرجل هنا 3 سنتي في 3 سنتي، وهاخد ارتفاع التلبيسة في حدود من 4 ل 5 سنتي، لكن ممكن تغيير طول التلبيسة حسب الرغبة. هنقص الشكل التالي بالطريقة الموضحة في الباترون المرسوم أمام حضراتكم، وبنقصها على الخامة أو على الجلد. بنقفل جوانب المستطيلات اللي حوالين قاعدة الرجل بمسدس الشمع. تابعوا الخطوات التالية. وبيكون هو ده الشكل النهائي لها. التصميم التالي بنرسم نفس المربع الخاص بالقدم، وبعد كده هنرسم حواليه الشكل الموضح أمام حضراتكم في الباترون. بعد قصها على الجوخ بيفضل هذا التصميم ان هو يتعمل على الجوخ او الجلد، لانه بيكون نوعا ما طري. بنقص فتحات صغيرة في جوانب المستطيلات اللي حوالين القدم بالمنظر الموضح.
بعد كده هنبدأ نمرر فيها شريط بالطريقة الموضحة، ويثبت على الرجل. تابعوا الخطوات. التصميم الثالث بنرسم المربع بالمنظر الموضح، هنرسم حواليه الشكل الموضح امام حضراتكم، وبنقصه من الاطراف بالطريقة الموضحة، ونبدأ نثبت الاركان بالطريقة الموضحة. تابعوا الخطوات التالية. وبيكون في النهاية ده الشكل النهائي شبه الوردة المقفولة، وبنثبتها في الرجل بالطريقة الموضحة. التصميم الثالث بننفذ الرسم الموضح أمام حضراتكم ونقصه على الخامة المستخدمة، وبعد كده بنبدأ نثبته على رجل الكرسي بالخطوات التالية. وبيكون هو ده الشكل النهائي لها. دي مجموعة أفكار ممكن عملها بسهولة بخامات متوفرة ورخيصة، وفي نفس الوقت ممكن إذا حابين إننا نزين أي تصميم منهم ممكن نضيف عليه أي شرايط أو أي إكسسوارات مختلفة ممكن تضيف شكل جمالي آخر على هذه التصميمات. وبالطبع بنكرر التصميم اللي بنختاره على أشكال الأرجل كلها. أرجو إن هذه الأفكار تكون أفكار بسيطة وسهلة. جربوها واكتبوا لي في التعليقات عن آرائكم فيها. إذا أعجبكم الفيديو شاركوا الفيديو واضغطوا على زر الإعجاب، واشتركوا في القناة واضغطوا على جرس التنبيهات ليصلكم منا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.